صباح الخير. عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا كلكم بالف خير. انا اسمي ساره كريم وبعمل فيديوهات عن الفن. فيديو النهارده ان شاء الله تطبيق عملي عن الشرح والرغي الكتير اللي قعدنا نشرحه في الفيديوهين اللي فاتوا. فهنتدرب بقى على تكوين الالوان. بصوا، موضوع تكوين الالوان ده في ناس كتير قوي بتستسخفه وبتستصعبه بس انا بشوف ان هو زي ما يكون لعبه ممتعه كده. مش دايما احنا بنفوز في اللعبه دي، بس على الاقل بنلعبها. يعني احنا بنحاول نكون اللون ده، احنا مش عارفين نكونه ازاي. طب هنروح له من الناحيه دي، طب هو عايز يحمر شويه، طب عايز يصفر شويه. ضرب معانا لون تاني خالص، خلاص مش مشكله نشيله على جنب نحاول مره تانية. طب ممكن نحاول في لون اسهل. يعني بصوا، الموضوع كده ايه، بنقعد فيه نروح ونيجي، وخلوكم مرنين فيه يعني، وما تتضايقوش لما انتم ما توصلوش، لان هو محتاج تدريب. بس عامه اي فنان لازم يبقى عارف بشكل كافي ازاي يقدر يكون الالوان، علشان يقدر يطلع الالوان الموجوده في التكوين اللي قدامه، او في الريفرنس شغال عليه، او حتى لون موجود في دماغه هو عايز يكونه على اللوحه بتاعته. وساعات كتير لما احنا بنبقى عايزين نكون اللون المعين ده وبنحاول بقى وما بنعرفش، بيطلع معانا لون مختلف. لون مختلف سواء شويه مختلف شويه او مختلف كتير، بنروح مستخدمينه وخلاص، لان ده اللي طلع معانا واحنا مش عارفين نقدر نعمل احسن من كده او نوصل للون زي ما احنا عايزينه بالظبط. ودي حاجه سخيفه قوي ومحبطه. فاحنا بقى هنحاول نغير بقى الموضوع ده النهارده، نتحسن فيه ان شاء الله. فيلا بينا يعني، بغض النظر عن رغي كتير ده يلا بينا نبتدي. اوكي، بصوا، واحنا بنكون الالوان لازم نسال نفسنا 3 اسئله. اول سؤال، وهو سؤال في البدايه كده بنساله عشان بس نحاول نبدا في المكان الصح، وهو اللون اللي بنحاول نكونه منتمي لاي عائله من الالوان. وتاني سؤال بنساله وبنفضل نساله طول ما احنا بنكون اللون، هو ايه الفرق ما بين القيمه بتاعه اللون ده واللون ده، يعني اني افتح واني اغمق، وهكذا. وتالت سؤال بنسأله وبنفضل نسأله لغاية ما بنوصل للدرجة الصح، وهو متعلق بدرجة الألوان الموجودة في اللون اللي بنكونه واللون بتاع الريفرنس. يعني ايه بقى اللي انا بقوله ده؟ تعالوا كده نبتدي بسم الله بأول لون، وهنسأل مع بعض الأسئلة دي وهتفهموا بقى حالا حالا والله. بصوا، احنا عندنا 3 ألوان دي هنكونهم النهاردة ان شاء الله. من ضمنهم اللون البنفسجي اللي كان معقدني في حياتي من الفيديو اللي فات، هنحاول نكونه مع بعض بس بالباليت بتاعه الماجنتا والسيان. اللونين التانيين هنكونهم بالباليت بتاعه البلو والريد واليلو العاديين بتوعنا. فتحبوا نبتدي بايه؟ بصوا، ده زي اكتر فاتح قوي، يعني مينت جرين كده، يعني لون لطيف. تعالوا نحاول نكونه. الالوان اللي انا بستخدمها في الباليت هو تيتانيوم وايت، كادميوم يلو، ازو ريد، ممكن تستخدموا كادميوم ريد برضو، والترا مارين بلو مع بيرد امبر. بحط ايفري بلاك، بس انا مش هحطه دلوقتي عشان الاسود ساعات بيبقى مربك. اوكي، اول سؤال هنساله هو ايه اصل اللون ده، او ايه العائله اللي هو منتمي ليها. بصوا، هو مفيش حاجه اسمها عائله الوان، بس يعني انا بقول كده عشان ايه، نسهل الوضع علينا. ومسمى عائله الالوان دي بالنسبه لي بتعبر عن هل هو لون اولي او ثانوي او ثلاثي. يعني هل هو مثلا في الاولي فده مثلا احمر او اصفر او ازرق، ولا هو في الثانوي هل هو اخضر او بنفسجي او برتقالي، او بقى لو احنا جدعين قوي يعني نشوف لو هو مثلا احمر برتقالي اللي هو في الالوان الثلاثيه، احمر برتقالي او احمر بنفسجي، او عارفين بقى الفروق الطفيفه ما بين الالوان دي. بس يعني فكوكم من الثلاثي، لان ساعات احنا ما بنبقاش عارفين نجمع هو اللون مدي على بنفسجي ولا اللون مثلا مدي على اصفر او لا، فاهمين؟ فمش دي المشكله خالص. خلينا مثلا في الالوان الاوليه والثانويه. فبصوا، زي ما انتم شايفين هو لون اخضر، يعني هو لون ثانوي اخضر، حتى لو هو فاتح بس هو اخضر، فاهمين؟ اوكي، الاخضر بيكون من الاصفر والازرق. طيب بأنهي نسبة؟ مش مشكلة، تعالوا نبتدي بس، حتى لا يعني ممكن تخلوها نسبة متقاربة، بس عشان انا عارفة ان الازرق لون قوي فهخليه بنسبة اقل، ممكن ازوده بقى بعد كده.
طيب كده احنا جاوبنا على اول سؤال، وهو ايه العيلة المنتمي ليها اللون ده؟ اخضر، كوننا اخضر. طيب تاني حاجة وهي القيمة. لازم نظبط القيمة قبل ما نبتدي نعدل على اللون. واضح جدا ان ده مصفر اكتر وده مزرق اكتر، بس مش مشكلتنا دلوقتي. المشكلة دلوقتي ان احنا لازم يبقى درجة فتحان ده هو نفس درجة فتحان ده. طيب افتحه بقى باللون الابيض ولا باللون الاصفر؟ بصوا هنا اللون ده لون بارد جدا عن اللون اللي انا كونته، والابيض لون بارد، بس الاصفر لون ساخن او دافي. فعلى حسب احنا محتاجين ايه. انا شايف ان انا عشان اوصل للبرودة دي محتاجة الابيض مش الاصفر. كده القيمة بالتأكيد احسن، بس اللون مختلف تماما. طيب حد واخد باله ان هنا اخضر قوي، اخضر فاقع للغاية؟ ماشي. لو احنا عايزين نهدي من فقعان اللون بنعمل ايه؟ بنروح للون المقابل بتاعه ونحط جزء منه. يعني الاخضر اللون المقابل بتاعه الاحمر، وناخد حتة او صغيرة جدا من الاحمر، حاول بس نهديه شوية. اخدتوا بالكم ان الفقعان بتاعه هدي شوية؟ طيب ندخل بقى على ثالث سؤال. احنا خلصنا عائلة اللون وخلصنا القيمة، حاولنا نشابه القيمة شوية. ثالث سؤال هو ايه الفرق ما بين اللون ده واللون ده؟ يعني ايه؟ يعني واضح قوي ان اللون ده ازرق اكتر واللون ده اخضر اكتر، صح؟ طيب عشان اوصل اللون الاخضر اكتر للازرق اكتر لازم اضيف شوية هنا ازرق، وده اللي احنا هنعمله. اوكي احنا ضفنا ازرق بس القيمة دلوقتي بقت مختلفة. يعني ده بقى فاتح عن ده عشان الازرق بيغمق، فلازم قبل ما اضيف ازرق اكتر او اصفر او ايا كان التعديل اللي انا هعمله على اللون لازم اظبط قيمته. القيمة مظبوطة، اللون مش مظبوط برضو، ده لسه اخضر عندنا. شيل نصه عشان ننجز. اهو لما فتحناه ظبط اكتر اظن. يعني برضه هو في نفس الايه رينج اللون يعني اللي احنا عايزين نوصل له. عايزه اقول حاجه انا نسيت اقولها في الاول. في حاجه اسمها الالوان الطبيعيه. ايه هي الالوان الطبيعيه؟ الالوان الطبيعيه هي اي لون احنا بنشوفه في الطبيعه. يعني شفت السهوله. واللون الطبيعي هو اللون اللي فيه الثلاث الوان الرئيسيه مندمجين مع بعض بس بنسب مختلفه، وكل حاجه ربنا خلقها او موجوده وشايفينها. انا عن نفسي مكونه من الوان طبيعيه كتير. يعني هديكم مثال، مثلا الموزه. عارفين الموزه؟ مش هي لونها اصفر؟ بس هي مش مكونه من اصفر فقط، يعني مش فاهمه، مش جايبين من انبوبه الاصفر رحنا حطيناه وكونا بيه موزه، لا. هي فيها نسبه من اللون الازرق وفيها نسبه من اللون الاحمر، بس نسبه الاصفر فيها اعلى. بس ده مش معناه ان الازرق والاحمر مش موجودين فيه. فما تخلوش الموضوع ده يخدعكم. مش عشان اللون واضح قوي ان هو احمر جدا او اصفر او اخضر. يعني انتوا بترسموا مثلا زرعه والزرعه لونها اخضر، صح؟ بس الاخضر ده مكون من الاصفر والازرق، بس اكيد في نسبه احمر موجوده فيه. فوانتوا بتكونوا الوانه حطوا احمر، ما تتفادوش الاحمر، لا هتحطوا شويه من الاحمر. شويه دي على حسب ايه؟ على حسب بقى اللون لغايه ما يظبط. فيعني في حياتنا او في اي ريفرنس شغالين عليه او اي لوحه ما تحاولوش تحطوا الالوان من الانبوبه على طول، لان ده مش منطقي. مفيش لون اصفر بحت قوي كده في الحياه، مفيش لون احمر صريح، مفيش حاجه اسمها كده. خلي بالكم كويس قوي من النقطه دي. وتعالوا بقى ايه ندخل على اللون الاحمر. اوكي اول حاجه نبتدي بيها هو الاحمر. طيب انا مش قادره احدد هو مايل للبنفسجي اكتر مايل للاصفر اكتر، مش قادره احدد هو الاحمر ده رايح لفين. طب خلاص انا هبتدي احط شويه من الاصفر، تمام، اهو، وشويه من
ازرق. كونت لون احمر. اصلا اللون الاحمر ده لطيف قوي يعني. بس طبعا القيمه مش مظبوطه، ولازم زي ما انا قلت القيمه بصوا مهمه جدا جدا جدا. انا حاسه ان القيمه مظبوطه، بس اللي مش مظبوط بالنسبه لي ان الاحمر ده شكله افقع. طيب اللون المقابل للاحمر ايه؟ اخضر، والاخضر بنجيبه من شويه اصفر على شويه ازرق. حصل خلل في القيمه لان ده بقى اغمق من اضافتنا للازرق. تعالوا نفتحه. خلي بالكوا احنا لما بنيجي بنغمق ممكن تغمقوا بالازرق او بالبيرت امبر، بنختارهم على حسب ايه؟ على حسب برضو ان الازرق بارد والبيرت امبر دافي لان هو ريدش براون، وزي ما احنا عارفين الاحمر لون ساخن او دافي. اوكي، بعد ما خلصنا اللون الاحمر تعالوا بقى ندخل في اكتر لون انترستنج عندنا، هو البنفسجي. البنفسجي ده اللي كان محيرني اتفرجوا على الفيديو اللي فات هتفهموا، الفيديو اللي قبل اللي فات بتاع نظريه الالوان، لان انا ما كنتش عارفه اكونه خالص من الاحمر والازرق. لان اي لون فاقع عندنا زي البنفسجي الرهيب ده، سواء ده او يعني مثلا بامبا فاقع، اي لون فاقع بشكل غريب ممكن تلاقوه في الريفرنس اللي انتوا شغالين عليه، اعرفوا ان ده مش جاي من الاحمر والازرق بتاعنا وفقط، لا هو اكيد داخل فيه ماجنتا او داخل فيه سيان او داخل فيه ماجنتا وسيان، وممكن يبقى ممزوجين مع شويه ازرق، ممكن ما يبقاش فيه ازرق اصلا بتاعنا، ممكن شويه احمر، ممكن ما يبقاش مستخدمين الاحمر خالص. اللي انا عايزه اقوله يعني عشان ما تتلخبطوش لو لقيتوا لون فاقع، خليكم مستعدين بالسيان والماجنتا عشان انتوا اكيد هتستخدموا يا اما احدهما يا اما الاثنين. طيب احنا ضفنا السيان السيان والماجنتا على الباليت بتاعتنا. احنا عايزين نكون لون بنفسجي. هل هنجيب الماجنتا والسيان ندمجهم مع بعض؟ لا، لان الماجنتا والسيان لو دمجناهم مع بعض زي ما جربنا في الفيديو اللي قبل اللي فات هيطلع لنا ازرق، واحنا مش عايزين ازرق صح؟ احنا عايزين بنفسجي. فالبنفسجي بيجي من دمج الازرق والاحمر، بس الاحمر بتاعنا مش هيدينا درجة الفقعان بتاعة البنفسجي دي، فاحنا محتاجين مساعدة من الماجنتا عشان تخلي البنفسجي بتاعنا لون زاهي اكتر. يعني تعالوا نجرب كده الازرق مع الاحمر نشوف يكون لنا انهي بنفسجي. مهما احنا فتحنا في اللون ده هيبقى لون مطفي. تعالوا بقى نجرب شوية من الازرق على الماجنتا. شايفين الفرق ما بين اللونين؟ يعني تقريبا انا حطيت هنا ابيض قد ما هنا ابيض، وهنا نسبة الازرق قد هنا نسبة الازرق، بس شايفين الفرق الكبير قوي؟ خلي بالكم ان احنا كل ما بنحط ابيض او اسود او رمادي ده بيقلل من الساتوريشن بتاع اللون، زي ما احنا بنحط اللون المقابل كده. مش احنا بنحط اللون المقابل عشان نقلل من فقعان اللون نهبطه كده اكتر. اوكي، هو القيمة عايزة تفتح. بصوا الساتوريشن قل ازاي، بصوا عشان حطيت ابيض كده شوية ازرق، شوية بسيطة كده بس عشان ايه هنا مزرقة اكتر.
مكونه البنفسجي اللي كان قرفته اخيرا. اوكي احنا كده خلصنا. تعالوا نسبب شويه ايه اللي احنا عملناه. احنا اول ما نشوف لون عايزين نكونه لازم نسال نفسنا اللون ده منتمي لعائله ايه. السؤال ده ما بيعمل لناش اي حاجه، هو مش مفيد اطلاقا غير لحاجه واحده بس، هو ان احنا بنبتدي من منطقه صحيحه، يعني بيقربنا للون بشكل اسرع مش اكتر. وعلى فكره دي مش حاجه مهمه، هي بس بتوفر في الوقت. يعني لو احنا مثلا عايزين زي ما احنا كنا بنكون اللون الاحمر ده، بس انا مثلا ما رحتش حاطه احمر في الاول، حطيت اخضر، هل انا مش هعرف اكون اللون ده؟ لا هعرف، هزود قصدي احمر وهوصل له في الاخر. انا بس بقرب علينا المسافات، فخلاص يعني انا شفت احمر فهحط من الاحمر. حسيته مصفر شويه هحط شويه اصفر كمان عليهم. بس طبعا لازم نحط ايه زي ما قلنا عشان هو لون طبيعي. ده يعني لون بطيخي جدا فهو لون طبيعي. هحط كمان شويه ايه ازرق طفيفه. وخلاص بعد ما كونا اساس كده نسبي للون، هنبتدي نظبط القيمه بتاعته. يعني هنبتدي نفتحه او نغمقه على حسب هو محتاج ايه. القيمه لازم تتظبط قبل ما نظبط اللون، مش هقولها تاني والله. اللون عمره ما هيتظبط لو القيمه مش مظبوطه، عمره. يعني انا لو عماله مثلا ايه اظبط في الاخضر بتاعي واخليه مصفر اكتر عشان انا حاسه ان ورقه الشجر اللي انا برسمها مصفره وانا مش مفتحاها بالدرجه الكافيه، لما افتحها اللون بتاعي الاساسي هيبوظ اصلا، وهضطر احط عليه اكتر اصفر، احط عليه عشان هو خلاص مش ما بقاش ليه ملامح، لان التفتيحه بتغير من لون شويه صح. فلازم نظبط القيمه قبل اي حاجه. وخلي بالكم ان انا كذا مره مثلا ظبطت القيمه وخلاص خلصتها، وبعد كده حسيت ان اللون لا محتاج يزرق شويه فاضفت ازرق، الازرق بيغمق فالقيمه باظت، فاروح مصلحه القيمه. فالاولويه للقيمه كل شويه هتبوظ مننا، بس لازم برضو كل شويه نروح وراها ونظبطها. وتالت حاجه احنا لازم نظبطها بعد القيمه هي بقى الحنتفه بتاعه الايه الالوان. يعني نقعد نبص كده على اللون اللي احنا عايزين نكونه، هو مصفر اكتر فخلاص انا هضيف على اللون بتاعي اصفر. لا انا حاسه ان هو اخضر اكتر، طب خلاص يبقى هضيف على اللون بتاعي اخضر. لا انا حاسه ان هو مطفي واللون بتاعي فاقع، خلاص يبقى هضيف على اللون بتاعي اللون المقابل ليه. وما تنسوش فكره ان انا افتح اللون بالابيض او بالاصفر على حسب انا عايزه اخلي اللون بارد اكتر او ساخن اكتر. ولو غمقته اغمقه بالازرق او بالبني البيرت امبر. ده برضو على حسب احنا عايزين نخليه بارد او ساخن. وبس كده، اتمنى تكونوا استفدتوا او استمتعتوا بالفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك وشير سبسكرايب لو حابين، لان ده بيساعد جدا. واشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديو الجاي. سلام.